مساء الخير، مساء النور، مساء الورد. انا دايما كنبغي هذا القنت كرتيله، تعرفوا علاه؟ مقابل التلفزيون. صحة فطوركم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله راكم ملاح وراكم بخير وبصحة وعافية. big love دائما ما ننساوهاش حبيبتي. المهم ليس هذا هو الموضوع، راكم عارفين الموضوع وشنا هو. اولا قبل ما نبدا كاع ال domaine وندخل في السوجيات، بغيت نوجه رسالة لصحاب فتاوى على الهوى وصحاب تاع قصف المحصنات وصحاب تاع رانا في العواشير. بغيت نقول لكم باللي مانيش عارفه لا راني معوشره غير انا وحدي في العالم ولا الغاشي كاع، ولا هاد العواشير غير على ناس وناس لا. هادي بغينا نفهمو، هادي اول نقطه. هذا مسمار وطرقناه، فهمتي؟ ثانيا انا اسفه على المظهر، فتيحه المريوله la rose bleue، انا اسفه على المظهر، ما عنديش بدعية معدسة باش نكلاشيك، فهمتي؟ عندي غير هاد البدعية تاع ميمتي الله يرحمها، ما كان هذا وك عارفه هذا وين فطرنا، كنا نصلوا في المغرب. شوفي، نصلي وناكلكم، je m'en fous، ما يسني ربي غير الخير. وصحاب قصف المحصنات اللي راهي تقول لي ما تفضحيش ورانا في عواشير، بيسقسيك كيفاه وحده استهزأت في هذا الشهر الفضيل، استهزأت ببشر كيما هي خلقوا ربي، ها وحطتها في story وقالت لك ا او بوف ا او ا او، ها وحده بيراطات لي compte الاول وزادتني الثاني، خلصت الدراهم، هذوك الدراهم اللي خلصت باش يبيراطو les comptes على ما راح صدقتهم، ماناش في رمضان. هادوك الدراهم اللي رحتي خلصتي بهم السيد باه يبيراطي les comptes وللناس الاخرين، الله يسهل، انا ما نديفوندي حتى واحد، راني نهضر لي عمري انا. يبيراطي لي ال compte وكون رحتي صدقتيهم، ديتيهم لك شي واحد قليل، رانا في وقت الايامات تاع الكاطو، فرحتي كاش واحد ديتيلو فيه كيلو فرينه، رحتي عند كش واحد عيطتيلو، ماشي خلصتي باش يبيراطو les comptes باش يسطروا على عوايرك. شحال قدك متخبيه، شحال قدك تخلصي وشحال قدك تسكتي، واحد ولا زوج؟ الجزائر كاملة عرفتك باللي مبهدله. اما يا كرعين يا رقصت المواقع، تما هاد العواشير هادو اللي راكم تهضروا عليهم غير علينا حنايا. تما كيفاه وحده استهزأت بيا، وحده بيراطات لي compte ونسكت على حقي ولا كيفاه؟ وقيلا بابا كونتا كينطي، وقيلا راكي حاسبتني بنت كونتا كينطي، ولا راكي تشوفي فيا عندي الودنين واقفين، ولا مذلوله لدرجة ما على باليش كاع كيفاش. ça va pas non؟ ها السن بالسن والعين بالعين والبادي اظلم، ربي سبحانه قالها ماشي انا. انا درت الفيديو على فتيحه المريوله اللي طايحة خشينه، ما قلت لها والو. نهار الاول قلت لها يا مدام نقسم الفوق والزخ وما تقوليش انا عالميه، وجبتو بطريقة هزلية الفيديو، ما طعنتك في شرفك، ما جبت لك اصلك، ما جبت لك فصلك، طحتي خشينه تخلصي. وراني في 3 ايام ننبح، عمري ما كلاشيت وحده 3 ايام، وراني في 3 ايام نهضر معاك ونقول لك الاعتذار وثم الاعتذار، لانه ماشي كل الطير يتاكل لحمه، ماشي كاع الناس تتحط. واتفقتي انت وحبيبتك مايا كرعين شانغلا مدام غانو. بغيت نسقسيك كيفاش ها دير لك الرودو؟ راه عندي كل شي، راه عندي كل شي، راه عندي les photos، les vacances تاع دبي، تصاوير في المطار، تشاخ تشاخ تشاخ. مين تسافري تقرا خمار، قرية ضربة وحدة، قاع درنا وقدعنا، ما قدرناش عليه، ربي يجيب الخير. بصح ما استهزأناش بيه. قولي يا دموع التماسيح، تخرجي تبكي وانا وليا وانا حضروني وانا، وانتي اكبر منافقه فوق الارض، انتي وهذيك اختك الستوته. قالت لي كل وزرين وزراها، اختك وفاتك، اختك وما دارتش عليك حتى poste. وسانداتك وبغيتي الناس تساندك. واش درتو مع ربي باش الشعب يكرهكم كاع كيما هكذا؟ وراني جاياتك احلام عموري، فتيحة هاجر عموري، علاش راكي طايحة خشينه للشعب وتقولي لهم انا وانايا ما عنديش ال passé؟ كتبتي لي التعليق راني جايبه البوب كورن وجاية نشوف فضايحي. اما لا ديري القطران في كرعيك، رانا في ليلة 27 خاي ما يروي كاش جن على عقايبي، فهمتي؟ تحصلي فيا فاني. مدام ديري شوية قطران في الملخاب لتحت واعطي صاحبتك دير وتحزمي انتي وياها وارواحوا عندي، ارواحوا. الليلة سهره في غليزان، قال لك يا سيدي الليلة ظلمه والشعر يطرطق، هيا نشوروا الغليزان. راه فيكم دعوه شر، شوفوا لو كما راكم دايرين هكا حلا ما يسلطني ربي عليكم، parce que مستحيل مستحيل. راه عندي فيديوهاتي، شوفي دابست مع العالم، عمري ما كلاشيت وحده في 3 ايام ولا 4 ايام maximum، خطره نهضر عليك خطره كلبتي ونسكت. بصح باش تلحقي تبيراطي لي compte الاول وتزيدي ال deuxième، اما يا كرعين تخلصي دراهم parce que باش ما يبانوش فضايحك. يا شوفي كاين الانستغرام، راني عاود حليت واحد اخر على فكرة دوك نحطها لكم، كاين تيك توك، كاين التويتر، كاين اليوتيوب كما قالت لك صاحبتك اليوتيوب. شوفي كاين بزاف والله. BBC News، شتي BBC، نحطكم في BBC News يهضر عليكم هذاك السوري فضايحكم. ها بيراطي لي ال compte، هذه ماشي محصنة، هذه محصنة، انا مانيش محصنة. انا قلت لي خافي ربي، انا ما تقولهاش تخاف ربي. زوج تاع les comptes طيرتهم، انستغرام الاول والثاني، وانا الانستغرام انا مانيش طلابه، انا خاطيني الاشهارات وال publicité، ما نطلبش، ما عندي ما ندير بيه، دايرته غير الحباب ولا نقصر فيه ال live وما نديرش فيه c'est rare. يا وانا مانيش كيما نتوما مدام، انا كابله في الكازيرنا تاع العسكر، ماشي كيما نتوما، شبعانه شبعانه في كرشي، شبعانه في عقلي، لابسه من بكري، زاهيه من بكري، شايفه الدنيا من بكري، ماشي هذا وين راني نشوف. ها فتيحة عموري، علاه تكذبي على الغاشي وتقولي لهم باللي انا حيه كبيرة وانتي كنتي تغني في la Rose Bleue، كنتي chanteuse في la Rose Bleue، من بعد وليتي تشكمي. ها انتي تهضري على اخلاقي، اخلاقك وخليقتك on parle pas، خليقتي on parle pas. قولي والله يا المزنجره، قولي والله يا ال marron، قدام تاع كرعيه، حاشا السامعين، قدام كرعيه نقيين على وجهك، شابين يشعلوا شعيل، حاشا كون ما جاتنيش عيب نوري لخواتاتي، حاشا انا مانيش مولفه نصر على المتابعين، انا مربيه فهمتي، انا مانيش كيما نتوما يا المخلوعات يا الجيعانات. انا نحل الكاميرا وندير لك ال live، راكي تشوفي شراني ضاربه وعندي غير لوكس. قولي يا الخانزه يا ال chanteuse تاع la Rose Bleue، غادي نكتب عنوانك بالخط العريض، هذا المحاميه اللي راكم محامين والعصابه اللي راكم دايرينها. Bien sûr تدافعي على مايا رجيل وعلى فلانه، كنتي لاجئه عندها، كنتي طالبه اللجوء عندها، كانت لاماتك المتشرده يلي تهضري على الدار تهضري. شوفي قلت لك وماما قالت لي البارح، قالت لي ماما البارح انت بغيتي العالمية، بس قالت لك ماما كنتي بغيتي العالمية. قولي قسم يا بنتي ما راكيش حشمانه، قولي قسم بالله ما راكي حشمانه من راكي تقولي العالمية. البارح قاعدة حداك ديك الخارجية ولا مانيش عارفه، قلتي العالمية دارت لك هكذا انصدمت. يا ولي لعقلك ولا شري شوية حلبة ولا كاش، قولي الوحيدة قالوا تسيب لك شوية حلبة اللي كنتي تسيقي عندها. انتي تزوخي على الشعب الجزائري باش الدار وما تسعي، ما عندكش حتى وين تروحي في الجزائر. وين راهم مواليك؟ مواليك وين راهم؟ وانا ماما عندك ماماك، قولي اقسم بالله غير عندك ماماك. ومن عندك ماماك؟ علاه كنتي طالبه اللجوء عند وحيده قروجو، بين وحيده قروجو ومايا كرعين وليد وردية. كي تكملي تقرصين عند هادي تروحي عند هادي، ومين تكملي معاهم، ومين تكملتي تقرصين في l'Algérie كنتي تخدمي قرصونه عند ناديه المستغانميه في الامارات. وغادي ندير عليكم اجزاء، الجزء الاول والجزء الثاني والجزء الثالث. خاطش كي عارفه فتي فاتحة تاع la rose bleue، عندك القصص بزاف اللي ندير عليك 58 حلقه، خاطش في كل ولاية عندك قصه. شوفي، نبدا ب Alger، راه يحبس واسمو السناب. نبدا ب Alger، نهود العين مليله، في كل ولاية ندير لك غنية على حسابها. ها واش كنتي ديري في عين مليله في السطاد؟ الناس صايمه، الناس صايمه، وانتي تفطري بالماء حواجه. ها سترك ربي ذيك الليلة بنيتي، كانوا غاديين يرجموك تاع عين مليله. اوه، سترك ربي من الشاويه، لو كان طاحوا عليك ما صتي كاع وين تروحي تميرسي. الاهر تضربتي تاع العين مليله. شوفي، ولكن تكذبي، attention attention، قالت لك وحده نوريلك تحقريني يا واحد الفيصل، نوريلك تستهزئي بيا. كي دايرين للياتك، وين تباني يا تشانقلا؟ وين تباني يا تشانقلا؟ مين يشوفوني الابتسامة ضربت الودنين. تيا marron، قهوية، تركوازا تركوازا. القصص عندك، اوه، خاصك تأليف كتاب حبيبتي، خاصك التأليف، خاصني نألف لك. ولكن تقولي تكذب، كل شيء عندي موثق موثق وبالأدلة والبراهين. ما نهضرش غير هكذاك، انايا ماشي مهبولة وما نتبلاش الغاشي وما نقذفش المحصنات. لو كان ما خلطتوش فيا كاع ما نجيش من جهتكم. درت عليك فيديو كيما انت كيما الناس، انتقدت، ما عنديش الحق؟ ولا نعرفك بالسيف؟ ولا وين نعرف جد بوك؟ وين نعرف جد بوك؟ انا ذاك الكماله ما عنديش معاهم ذاك النوع تاعك انايا. والتهديدات اللي راهم يجوني على الصور تاع بالك تحطي ونحولك القناة ونديروا لك. شوفي، انا خدامه، تعرفي شنو خدامه؟ انا غير رمضان راني قاعده، انا نخدم من 6 تاع الصباح تل 6 تاع العشيه حنونه، نجيبهم بهكا من قال ال publicité، من قال الانستغرام. ماشي كملت بلادي ونشد عليهم ال commission ب5 ملايين اتا من راسط. ما شكمتش انايا بنات بلادي، مع كل احتراماتي الصحراوه، وشديت عليهم ال commission. درتي ما دارت الكلبة في العجين القهويه marron. درتي ال marron، راكي دايره، راكي طايحة خشينه. انا اللي نحي لك السروال ونزيد لك التريكو. بابا جينا نضحو شوية لبابا جينا، صبروا صبروا، نضربوا عليكم طراقو وراسي، ما غندير عليكم السهرات والجلسات الجامعات. والله غير نجيب بكم الوقت، والله غير نقفل بكم المليون. ça va، نخلص شو نعايركم ونفضحكم ونزيد نخلص عليكم. واعلى ما فخيلكم ركبوه، اعلى ما فخيلكم ركبوه وتنحوا القناة. نحل 700,000 قناة، وراي عندي قناة discrète اللي واحد ما يعرفها. تقلعوا هذه نحط الاخرى، تقلعوا الاخرى نعاود نحل. قلت لكم في BBC News ننشركم يا وانا مهبوله. ما تخفي من تخلطوا. بابا جينا قال لك بابا جينا طلقت الراجل على جال الصاحب، ومن بعد دير لها الرودو، ومن بعد قال لها طلي من غادي كينا تشوفي باري. بصح شي يدير بيك هذاك؟ شتي يدير بيك نتيا؟ شوفوا، اليوم غادي ندير لكم ليلة النص، وغدوه ندير لكم الحنه، وليلة العيد ان شاء الله نشري لكم القش. امور العيد نديكم تحوسوا 58 ولاية مور العيد. شوفوا، انا ما غاديش هاد الايامات غادي نعطيك غير بالفتاته فاتحة هاجر اموري وليد وردية مايا كرعين، غادي نعطيكم غير بالفتاته حتى مور العيد. نحط لكم الدلائل، نحط لك الكتالوج، نحط لك الكتالوج باشكاله. بغيتي خالد، بغيتي عمار، بغيتي معمر، بغيتي عين البيضاء، بغيتي عين مليله، بغيتي تمرست، بغيتي السوقر، بغيتي كيما طلع لك. شوفي، يخرج يدافع عليك العالم، شتي بوتين روسيا تخرج تدافع عليك وما نسمعش بها. انا نخاف غير من ربي سبحانه، كاين واحد اللي نخاف منه. بابا مات، يما ماتت، خاوتي كل واحد في بلاصتو، فهمتي؟ وانا كبيرة ومسؤولة عن نفسي. وكيما تبغوا راني معاكم، غير الدراهم اللي ما خلصش والشكيمه اللي ما شكمش. الحبس ندخل معاكم، y a pas de souci. الماكلة ناكل لكم اللحم، فضايح نفضحكم، ماشي غير نفضحكم، نبهدلكم، نمرمدكم، المعاير نشبعكم. سمعتوا على الحقره اللي راكم حاقرين الغاشي، وعلى العصابة اللي راكم دايرينها، وعلى الرجله اللي راكم طايحين خشان. والله غير جابكم جا. شوفوا، ما عندي حتى شغل، نتوما هما شغلي. المهم la chanteuse تاع ليليا تاع قلت لي la rose تهضر عليا. شوفي la chanteuse تاع la rose bleue، راه مازالت عندك مهله تال العيد، تقدري عندك مهله تحطي poste. ولو كان تحطي poste ويستفزني غير هكذا، غير هكذا يستفزني، فهمتي؟ غادي نخليك من تمشي تتلفتي موراك، تشوفي بالك راني موراك باش نوري لك يا واحد العاهره، هي اللي طايحة خشينه، هي اللي حاسبه روحك في الشعاطيط. ايه، ونقسم لك بالله، قلت لك نفشك، قلت لك راكي منفوخه غير بال compresseur. ها دوك نقلع لك ال bouchon ونخليك ديري بش، ونخلي هذوك اللي راهم يتبعوا فيك، النقافات اللي راهم يدخلوا عندي انا ويقولوا لي اشرف من الشرف وعفيفه، غادي نهار اللي نحط لهم كل شيء كاتالوج يتفرجوك ويسمعوا les audios تاعك وانت طيحي للغاشي. ها تما يعرفوك انتي شكون، تما يبان وجهك الحقيقي. وليد ورديه، على بالك لو كان راني انايا في الجزائر، نعطيك غير مثال مثلا هكذا باش ديري في راسك encore. الصبري داليا، encore ندخل خاطش راني معولة. استنى يا داليا اختي، شوفي راه خاطش راني معولة، واحد الراس راهي قلقه لي، راني باغية ندخل définitif اختي، فهمتي؟ بابا خلالي، فهمتيني يا واسمك مايا كرعين. انا نعطيك وصية في وجه الله، انا لو كان راني في الجزائر، لو كان دخلت ندير لك faux barrage عند الباب تاع داركم، شتي عند الباب تاع داركم ندير لك faux barrage. بالك وكش وحده فيكم انتم هذوك المشاهير ندخل للجزائر هكذا وتلعبها عليا رجله، ولا تقولي دوكا ما كاينش فرنسا ولا. شوفي والله يا ندير ذاك الحراش شغل تاني رايحة مارسيل ولا باري، نولي داخله خارجه. بصح خمو وين تروحوا يا مدام. المهم البنات، هذا كان الفيديو تاع اليوم، قرصة اذن الفتيحة المريولة تاع la rose bleue ومايا كرعين. مايا كرعين بصح راكي دايرة coupe garçon، مايا كرعين راسك كبير وزايده دايرة coupe garçon، و c'est normal الراجل اللي يعيفك يا مدام. المهم لا علينا، هذا غير شوية غير قافتاتا، هذا قافتاتا من درس، فهمتي؟ بالكو المهم الليل مازال طويل، on sait jamais، on sait jamais يجيني poste، تجيني رساله، ها يجيني الاخر، نعطيكم فرصة بالك تقدروا هكذا تعاودوا تردوا لي الانستغرام. المهم راكم في الدراسه، راكم في الدراسه، من احتراما لبعض المشتركات روحوا قراو les commentaires تفهموا. يا فاطمة الا بغيتي ربي، الناس راهي تحاول فيا عليكم، فهمتوا؟ ولكن انايا ما نحشمش، la vérité. بصح عطيتكم مهله اميراتي، صحة سحوركم، ما نقولكمش au revoir، on sait jamais. l'aiguille راهي تسينيالي في الروج، راهم هاك دايرين عليا، تعرفوا هاك stress، stress المخيرة، راكي تضربي les comprimés، راكم ترقدوا كاع النهار وتقالعوا في الليل. هيا حطوا ستوريات دروك وزهاو وضحكوا. story يستفزني ناكلكم اللحم.